إذا عم تبلش تعدل فيديوهاتك وما عم تستخدم المؤثرات الصوتية فأنت عم تروح على حالك كتير. بهذا الفيديو بأقل من 10 دقايق رح نتعلم شو هي أهم المؤثرات الصوتية مع أسمائها، ثانياً من وين نجيبها وشو المواقع المجانية اللي بتقدمها، وثالثاً كيف نستخدمها بالشكل الصحيح ووين نحطها لحتى يطلع معنا أفضل نتيجة. رح أعرض لك أهم المؤثرات الصوتية وأشهرها حالياً. طيب اوكي، هلا رح تسألني من وين اجيبها بشكل مجاني. اول واهم موقع تجيب منه المؤثرات الصوتية واوسعها هو اليوتيوب. اذا بتدخل على يوتيوب وبتكتب free sound effects no copyright رح يعطيك كتير من الخيارات من الساوند افكت يلي مجموعة مع بعضها بتقدر تحملها وتنزلها وتستخدمها بكل سهولة. موقع productioncreate.com بيحتوي كمان على العديد من المؤثرات الصوتية المفيدة. اذا بتنزل لنهاية الموقع رح تشوف خيار مؤثرات صوتية وتدخل عليها وتحدد المجاني منها فقط، لأنه أكيد في مدفوع وفي مجاني، وبتحتوي على مكتبة واسعة من المؤثرات الصوتية. أما موقع ميكس كيت فأنا أبدا ما بقدر استغني عنه، بيحتوي على أكثر من 3000 ساوند إفكت تتضمن منها السينماتيك. أما موقع بيكساباي فهو مكتبة كاملة، صور، فيديوهات، ساوند إفكت، موسيقى، أي شيء بدك إياه. وإذا أنت مبتدئ بالمونتاج أو حابب تعرف أكثر عن المونتاج تابعني واحضر فيديوهاتي السابقة، ومن هلأ رح بلش نزل أكثر محتوى عن هاي المواضيع. وإذا بنشوف هون عنا موقع زابس فلات كمان بيحتوي على مكتبة ضخمة من المؤثرات الصوتية، أو كمان موجود على الموقع قسم كامل للساوند إفكت، موجود فيه أقسام عديدة لهيدي الساوند إفكت لحتى تسهل عليك عملية البحث عنها. أما الموقع اللي بعده تونا فويس مود بنشوف إنه بيحتوي على الترندينج ساوند، يعني الأكثر ساوند المشهورة حالياً، وبيقسم لي إياها إنه هي ضمن الميم أو الميوزك أو الساوند إفكتس، والإس إف إكس يعني هي اختصار لساوند إفكتس، بقدر ننزلها بكل سهولة. بعد ما عرفنا شو اسماء المؤثرات الصوتية ومن وين نجيبها بشكل مجاني من المواقع، هلأ دور نعرف كيف نستخدمها بشكل الصحيح. طبعاً المفروض إنك تعرفها باللغة الإنجليزية لحتى تكون سهلة عملية البحث عنها. اوكي، لحتى نستخدمها بشكلها الصحيح بحاول اني اركز على الشيء اللي عم يصير ضمن الفيديو او الحركه اللي عم تصير ضمن الفيديو، وبعدين اربطها بالساوند افكتس المناسب. مثلا لما بعمل زوم ان وزوم اوت استخدمت البوش يلي بتعطي هذا الافكت. لما بيكون عندنا ترانزيشن او انتقال من مشهد لمشهد بستخدم الكاميرا شاتر وهيك اشياء. بستخدم الرايزر لحتى اخلي المشاهد يندمج اكثر بالفيديو. كمان بستخدم الامباكت لحتى اخلي المشاهد يضل مركز معي بالفيديو. الرينج سلايد للإشارة للشيء عم يصير ضمن المشهد. كمان البوم تايمر لحتى نعطي إيحاء بأنه في شيء مهم رح يصير. وهلأ صار عندكم فكرة عن الساوند إفكت؟ اكتبوا لي بالتعليقات وما تنسوا الاشتراك.